السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا مليح بصحة جيدة ويلقاكم هذا الفيديو نتوما بخير وعلى خير. والبنات، جيت نشارك معاكم كاطو البنات، بغيت نديرو للعيد، تحضيرات تاع العيد. نديرو شوية كاطو كيما هكا الصباح نشربو به القهوه. ايا بغيت نشاركه مع خواتاتي وما يكلفش بزاف وما يديش صوالح بزاف. كما شفتوني هنا البنات، راني مذوبه هنا الزبدة وجبت كاس تاع زيت تاع لاتاي، غادي نديره فوق هذيك الزبدة. ونفرخهم هنايا تقريبا نقولوا غرفيه ماشي معمره بزاف. والبنات هذا سكر glacé كاس، وهنا البنات شوية la vanille، عيني هي ميزاني. وهنا البنات زوج حبات بيض، نخلط كاع المكونات في رحبه. هنا البنات خلطوا المكونات مليح. والبنات هذه مايزينا فنجان معمر. هذا confiture تاع مشماش، نفضلوه هو على الاخر ال confiture، نبغي تاع المشماش كتر. البنات هنا كيما خلطت راح ندير هذاك الخليط نقسمو على اثنين. دوك تشوفوا معايا غادي كل نص نفرغو في غرفيه. شوفوا البنات هذا الخليط غادي نقسمو على زوج باش ندي عبر واحد، ما تكونش البيضة زايدة على الاخر. غادي ندير لها ملون. شفتوا البنات قسمتهم، درت عبر واحد. شرحه ندير البنات، غادي ندير هذا نعاود نرجعو. ورايحه هنايا البنات ندير الفارينه. وهذه الفرفاره غادي تاني نقسمها على اثنين. ندير نصها هنا ونصها نخليه باش الغرفيه الزاوجه. البنات هنا الخليط ما نشفوش بزاف، خاطر الفرينة كاين اللي تشرب كيما هذه اللي عندي شوية تشرب. هذه العجينة نفصلوها على الاخرى، نديروها على جهة في بورصة، ونزيد نرجعوا هذا الخليط هنايا. ودوك نروحو نجيبو ملون. دوك نروح نجيب الملون ونرجع معاكم. وهنا البنات ملون تاع فراز. درت غير صبعي باش نشوف ملون باش ما نتسبخش كاع يديا. دوك راح نديرو الفرينة ونزيدو نديرو هذه الفرفاره. ونلم هذا الخليط الملون. البنات شوفوا العجينة كيما هنايا راني نرولي فيها. هنا البنات غادي نقلع ال sachet وراني نرولي فيها غير فوق اللوحة البنات. هنايا قلت لكم جبت الرسمة هذه، دوك هذه الرسمة نرسموا بها، نضغطوا على الحبة غير باش ندو الرسمة البنات. هنا كما شفتوا البنات غادي كاع نرسمها ونعاود نجيب كاس نقطع به. هنا البنات جبت كاس تاع لاتاي، نفس الطريقة كيما ال rose كي البيضة، نفس الطريقة نخدموه. وهنا البنات كما شفتوني راني ندي في الاخر في الرسمة بالكاس، وجيبوا الكاس على حسب الرسمة. وهنا نقلعوا هذه العجينة، انا روليتها غير فوق اللوحة. نلمو هذه العجينة البنات. هذه العجينة ما نعاودوش نخبزوها باش تقعد طرية، نديروها غير كيما هكا نلموها. نردو كاع هذيك العجينة، نجو تاني هنايا. شوفوا البنات وهنا شراح نجيبو البنات، غادي نجيبو سكين نردوها كيما هكا، خاطر عليها رفدتها بالسكين مانيش دايرة فيها الفرينة من تحت، على هذيك عاونتها بالسكين. وشوفوا الرسمة البنات، هذه هي الرسمة. وغادي نقطع نفس الشيء، نقطع البيضة ونقطع ال rose نفس الشيء كيما درت البيضة ندير ال rose. دوك تشوفوها معايا واجدة. هنا البنات غادي نطلع لكم الكاميرا باش تشوفوا. كما شفتوا البنات هذا هو الكاطو اللي وجد معايا، هذا اللي درته بال rose وهذا الابيض. البنات هنا شراح نديرو هنا noix de coco. كاين اللي يقولها جوز الهند وكاين اللي يقول له noix de coco. وهنا confiture تاع مشماش. هنا البنات غادي نجيبو حبه بيضاء، نديرو confiture كيما هاك. وهنا البنات نجيبو حبه rose. شوفوا البنات، حبه rose حبه بيضاء. واش راح نديرو البنات؟ غادي نجيبو pinceau نمشو كاع هادوك الطروفه. كيما هكا البنات، تمشوا كاع مع الخطوط. هذا هو ال noix de coco. والبنات هذه هي الكاطو. وهنايا في هذا الثقب غادي نديرو confiture ونديرو له ملون تاع fraise ونعمرو فيه هذه. دوك من بعد تشوفوه معايا واجد البنات باش ما نطولش عليكم الفيديو ما يجيكمش طويل. البنات هذا هو الكاطو تاعي اللي شاركته مع خواتاتي. شوفوا جا رائع. هنا البنات كيما شفتوني حبه بيضاء درت لها confiture بالفوق وال rose درتها من تحت، وهنايا درت البيضة من تحت وال rose من فوق. شكلت الالوان وخلطتهم البنات، وهذا هو الكاطو تاعي. نتمنى la vidéo تاعي يعجبكم. ما تنساونيش في هذاك ال j'aime والاشتراك، اللي مش مشتركة نقول لك اشتركي حبيبتي ويحبوا كاع الفيديوهات تاعي. شكرا على المتابعة، وربي يحفظكم وربي يجازيكم كل خير ان شاء الله، ونخليكم على خير. نتلاقاو في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.